الأهلي والزمالك في نهائي السوبر الأفريقي، مواجهة ما حصلتش من 30 سنة. آخر مواجهة كانت ما بين الأهلي والزمالك كانت في جوهانسبرج عاصمة جنوب أفريقيا في سنة 94 لما نادي الزمالك كسب النادي الأهلي في السوبر الأفريقي بهدف لأيمن منصور وكسب 1-0. نهائي يعود بكل قوة في المباراة الديربي، ديربي القاهرة الأقوى اللي من أقوى دربيات العالم مش الشرق الأوسط بس. النادي الأهلي بزيه التقليدي الأحمر ونادي الزمالك بزيه الجديد الأسود اللي أعلن عنه الفريقين في تقديمهم للبس الفريقين في بداية المباراة. تحليل وتفاصيل وتوقعات التشكيل وتحليل أداء الأهلي والزمالك ده اللي هنتكلم فيه عشان مباراة القمة النهاردة في نهائي السوبر الأفريقي. اهلا بيكم في استوديو الكوره. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قبل ما نبتدي ما ننساش نعمل لايك للفيديو ونعمل شير، ولو انت مش مشترك في القناه تشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد من استوديو الكوره، لان احنا مستمرين بدعمكم. مواجهات تاريخيه وصعبه، واخر مباراتين ما بين الاهلي والزمالك كانوا في الدوري المصري، واحده فاز فيها الاهلي 2-0 وواحده تانية فاز فيها الزمالك 2-1. مباريات دايما فيها نديه، ما فيهاش فوارق مستويات، ما فيهاش فرق امكانيات، ما فيهاش فرق ماديات، ما فيهاش اي فروق بتقدر تحكم عليها فقط من خلال مشاهدتك المباراه واداء الفريقين في الملعب. النادي الاهلي بقياده الداهيه مارسيل كولر، ونادي الزمالك بقياده المدرب اللي بيفكر دايما في التكتيكات والحسم في اضيق الظروف واضيق الامكانيات، خوسيه جوميز. توقع ان التشكيل هو ممكن تتوقعه بنسبه سهله، بس في توقع كبير للمفاجآت في المباريات ديت، بس الاستقرار الفني للفريقين هو الاقرب لبدايه التشكيل وعدم المخاطره. تعال نبتدي بالنادي الاهلي. النادي الاهلي هيبتدي بنسبه كبيره في الشناوي في حراسه المرمى، باك يمين محمد هاني، ياسر ابراهيم، رامي ربيعه المتالق، يحيى عطيه الله المتالق، في خط النص مروان عطيه وامام عاشور واكرم توفيق، حسين الشحات وبيرسي تاو ووسام ابو علي. في عدم وجود اي مفاجآت، ناس كتير بتراهن ان وجود اشرف داري ممكن، تغييرات في اي وجود قفشه اللي ليه دور دايما في المباريات القويه والاقرب ان هو يشارك كبديل. توقعات كتيره، بس هيبقى في استقرار بنسبه كبيره في تشكيل الاهلي. نادي الزمالك تشكيله هو اللي ممكن يبقى فيه بعض التغييرات بعد النهارده الاعلان الرسمي عن اصابه محمد صبحي باصابه عضليه واستبعاده، والاكيد هو مشاركه محمد عواد بديله. تشكيل نادي الزمالك الاقرب ان هو يبقى موجود النهارده هو محمد عواد في حراسه المرمى، باك يمين عمر جابر اللي هيرجع لمكانه تاني، حمزه المسلوسي وحسام عبد المجيد. المشاركه الاولى لمحمد حمدي الباك الشمال الجديد المعار من نادي انبي. خط النص هيبقى دونجا، عندنا عبد الله السعيد وناصر ماهر في مركز 8، زيزو في اليمين، وعندنا مصطفى شلبي في الشمال دون مفاجآت. كراد مشلاك لو شارك هيبقى بديل، صعب جدا انه يشارك في بدايه المباراه زي كده. وسيف الجزيري في الهجوم، وعمر فرج وارد انه يبقى موجود بديل او جاهزيته ديت هيحكم عليها جوميز. في اغلب تشكيل الفريقين انت مش هتلاحظ اي تغييرات تماما. نادي الزمالك تغيير اضطراري هو اصابه محمد صبحي ودخول محمد عواد اللي لسه مجدد تعاقده مع النادي وجدد ولاءه لنادي الزمالك. مشاركه محمد حمدي كباك شمال، ده الجديد بس في نادي الزمالك، لا جديد. تعالوا نتكلم شويه على اداء الفريقين او ايه اللي حاصل في اداء الفريقين. النادي الاهلي بكل قوه مستمر بثلاثيات ورباعيات وفوز المرتاح على كل الانديه اللي بيواجهها بدون اي صعوبات. تكتيكات كولر المعروفه واعتماده على الثلاثيات دايما والمثلثات جوه الملعب وعلى الاطراف وكل مكان في الملعب، اعتماده على الهجوم القوي والشرس والضغط العالي من اول تلت في الملعب، تلت المنافس. دايما هتلاقي في ضغط عالي بطريقه رهيبه، وبان في المباراه اللي فاتت في نادي جورماهيا النادي الاهلي بيضغط على اللعيب من اول ما يستلم الكره من حارس المرمى اصلا، يعني ما تقدرش تبني بناء لعب جو قدام النادي الاهلي بسهوله. عشان كده لو هتلاحظوا في مباريات النادي الاهلي السابقه لجوميز مع نادي الزمالك ضد الاهلي كان بيعتمد على الكرات الطوليه سواء من طرفين الملعب عنده او ناصر ماهر وعبد الله السعيد في المسافات اللي ما بين المدافعين او المسافات اللي ورا الباكين عشان يسبب ازمه او خلل. دايما بيلعب لعب طولي، دايما حتى في رميات التماس بيعتمد على الكلام ده كله. نرجع للنادي الاهلي. النادي الاهلي وصل لكيمستري عالي جدا ما بين لعيبته وادائه واستابيليتي. النادي الاهلي خطر في العرضيات جدا بتهديفه سواء لمحمد عبد المنعم سابقا ورامي ربيعه حاليا بكل اداء وقوه. رامي ربيعه، ياسر ابراهيم خطر، وسام ابو علي خطر، اكتر من لاعب خطير جدا. في الكورنرات النادي الاهلي بيلعبها بكل اريحيه. ضربات الثابته حدث ولا حرج، عندك اكتر من لاعب. وسام ابو علي الهداف اللي بيعمل كل حاجه في الملعب، عندك قفشه لو موجود، عندك امام لو موجود، عندك حسين الشحات. النادي الاهلي ويحيى عطيه الله، ما تنساش يحيى عطيه الله اللي هو بنفس مواصفات تقريبا علي معلول، ما عدا ان هو يعني
تفكيره اكتر دفاعيا وتمركزه اكتر دفاعيا، بس بيهاجم بكل قوه بكل شراسه، اكنك بتشوف علي معلول في نسخه افضل او في سن احسن او اقل. خلينا نقول ان علي معلول في نفس سن 29 سنه هو تقريبا نسخه من يحيى عطيه الله. النادي الاهلي احسن الاختيار بوجوده، واللعيبه عمل 2 اسيست وكمل في كوره منهم عاطي كوره على خط ال 18 انفراد. يعني بتتكلم في لعيب صراحه بجوده ممتازه. النادي الاهلي مكمل في تشكيلاته وتكتيكاته الفنيه واختياراته اللي مش طبيعيه، اللي هي على مستوى عالي جدا تحضيرا للبطولات الاقوى اللي جايه وهي كاس العالم للانديه. نيجي بقى لنادي الزمالك. نادي الزمالك بيعتمد على 2 في نص الملعب هم اساس لعبه، ناصر ماهر وعبد الله السعيد، مع وجود دونجا وحيدا على الدايره. وده نقطه خلل مش نقطه قوه في نادي الزمالك، نقطه قوه هجوميا في صنع اللعب، بس دفاعيا الموضوع بيبقى صعب نظرا للكوبر عبد الله السعيد اللي بيلعب مركز 8 وبيتاخر كمركز 6 كدعم اكتر في الارتداد الدفاعي، وده صعب جدا على عبد الله اللي احنا عارفين ان هو مهاري جدا وقوي جدا. بس هي الفكره كلها عبد الله مباشر على المرمى، مباغت كمركز 10 اكتر او 8 متقدم اكتر، وليس ليه ادوار دفاعيه فعاله. فدي مشكله النادي الاهلي هيستغلها جدا، لان الاغلب اللي هيبقى عليه هو اكرم توفيق القوي بدنيا ما شاء الله وسريع جدا، فبالتالي الموضوع هيبقى صعب على عبد الله السعيد مش سهل. النقطة الثانية هي الكرات الطولية اللي بينفذها طرفين الملعب، الباكين اللي هم بيبتدوا يضموا لجوه يسلموا لاعبين 8 ناصر او عبد الله وهم يكملوا الهجمة، او يلعبوا كور طولية في خلف المدافعين للطرفين بتوعهم او لسيف الجزيري. عندك زيزو اللي بيلعب ادوار مركبه جدا في الملعب، اللي هو محور نادي الزمالك واهم لاعب في نادي الزمالك قولا واحدا. زيزو اللي بيلعب ادوار مركبه سواء على الطرف كوينج، او ان هو بيضم كسكند سترايكر، او بيرجع كصانع لعب، او بيغير ويبدل المراكز مع الباك اللي بيلعب معاه. وادوارهم كانت قويه جدا هو عمر جابر لما بيلعبوا مع بعض على جبهه واحده، وده اللي هيحصل بنسبه كبيره ما تقلش عن 95% من عمر جابر النهارده في الناحيه اليمين عشان يعمل دور مركب هو وزيزو في التبادلات والتكميل. فهو الخطر هيبقى الاقوى والهجوم الاكتر من نادي الزمالك هيبقى على الجبهه دي، ويبقى في الكرات العكسيه الاوفرلابنج على الجبهه الثانيه اللي هم هيعشموا ان ممكن مصطفى شلبي او ان سيف الجزيري يتمركز ناحيتها اكتر، يميل عليها في الكره العكسيه ان هو يلعب من الناحيه ديت ويلعب على الاوفرلابنج على الكره العكسيه للنادي للجنب الاخر ورا محمد هاني، او في تمركز محمد هاني مع ضغط سيف الجزيري مع مصطفى شلبي على محمد هاني، اللي الموضوع اللي مش هيبقى سهل وهيبقى صعب جدا. هي الفكره كلها هتفرق في تطبيق سرعه الاداء تكتيكيا. نادي الزمالك هيطبق الكرات الطوليه والاوفرلابنج بسرعه عامله ازاي؟ هل هيقدر يعمل خلل في تمركز لاعبي النادي الاهلي، ولا كولر ولاعيبته هيبقوا اركز على الارض والملعب؟ غير الكرات الثابته اللي بيقدر يلعبها نادي الزمالك سواء عرضيه وسواء كرات ثابته في وجود عبد الله السعيد وزيزو بكفاءه لا تقل عن النادي الاهلي، بس تنفيذهم بيبقى مباشر اكتر. انما تنفيذ النادي الاهلي في العرضيات وتمركز مدافعين ومتدربين كويس قوي على الكره العرضيه تنفيذهم اقوى وفعاليتهم اكبر. انما في الكرات الثابته نقدر نقول الكفه متوازنه ما بين الاهلي والزمالك. الكرات الثابته على المرمى في وجود عبد الله السعيد وزيزو، ووجود اسامه ابو علي ويحيى عطيه الله وحسين الشحات وقفشه في التسديدات المباشره في النادي الاهلي. في مجمل الاداء اعتقد ان النادي الاهلي هو اللي هيبادر وهو الاقرب على الورق للفوز بكل اريحيه على نادي الزمالك، الا لو وجود روح مختلفه واداء مختلف تماما من النادي الاهلي من نادي الزمالك على النادي الاهلي. ده هيبان في الملعب وتقسيم المباراه ومسيره المدربين الفنيين للفريقين على المباراه. اعتقد ان النادي الاهلي هو اللي هيبقى مبادر، هيحاول يخطف هدف في اول 20 دقيقه من المباراه كسياسه النادي الاهلي، هيضغط في الثلث الامامي على نادي الزمالك، هيديله مساحه استحواذ على الكره عشان يقدر يضغط على نادي الزمالك في نص ملعبه. نادي الزمالك هيعتمد على ان النادي الاهلي متقدم بيلعب ضغط عالي في النص الاول على ملعب نادي الزمالك، فبالتالي هيعتمد على الكرات الطوليه بنفس التفكير. ما اعتقدش هيبقى فيه تفكير او اداء مختلف من جوميز على الورق. المباراه دي حاسمه جدا وحساسه جدا في مسيره جوميز مع نادي الزمالك. ما قدمش الكثير، انما يقدم الكثير قوي لو قدر يجيب اللقب المهم، اللقب السوبر الافريقي اللي غايب عن نادي الزمالك من 30 سنه، من اخر مباراه ما بين النادي الاهلي والزمالك من سنه 94 زي ما اتكلمنا. فجوميز على المحك مستقبله مع نادي الزمالك في المباراه ديت. واجهه اصابه محمد صبحي، بس عواد ما فيش خلاف على امكانياته وقدراته، اي نعم بيخطئ كتير او ليه اخطاء، بس نفس مستوى نفس ليفل محمد صبحي. لو حاضر بكل قوه ممكن يفرق مع نادي الزمالك. نادي الزمالك عنده بطء في قلوب الدفاع، حسام عبد المجيد والمسلوسي اللي اصلا باك يمين، بس يعني عندك حسام عبد المجيد اخطائه صعبه شويه مع ضغط وجود وسام ابو علي، اعتقد هيبقى اخطر على نادي الزمالك. استقرار النادي الاهلي اوضح، فعاليه لاعبي النادي الاهلي واستمراريتهم في ادائهم ومستواهم الثابت هو بيخليهم اقرب. تقسيمه المباراه والشوط الاول للنادي الاهلي
لو قدر يسجل فيه اهداف ودوت هيكون الاقرب انه يحصل، يبقى الماتش هيخلص بنسبه كبيره لصالح النادي الاهلي. نادي الزمالك فرصته الاقرب ان هو يعدي باللقاء ده وان هو يطلع الشوط الاول بدون اي اهداف باي شكل كان في النادي الاهلي، ويا حبذا لو النادي الزمالك يقدر يجيب اي جون، وده هيبقى امر مفاجئ جدا، يقدر يربك حسابات النادي الاهلي اللي بيقدر يرجع بسهوله في اي مباراه ايا كانت الضغوطات اللي عليه. نادي الاهلي ونادي الزمالك مباراه ما فيهاش توقعات الا على الملعب والاداء. مباراه النهارده هنتكلم عليها. توقعاتي الشخصيه هي فوز النادي الاهلي بنتيجه مش هتقل عن 2-3-0 بدون تسجيل اي اهداف لنادي الزمالك، الا لو حصل النادي الزمالك هيسجل هدف. بستشف الاداء دوت للموضوع منين؟ من اداء نادي الزمالك في المباريات الافريقيه السابقه. عدم الفعاليه على المرمى، نادي الزمالك كان بيسجل يعني بيواجه صعوبات كتيره قوي في ان هو يسجل اهداف في مرمى النادي الاهلي. فنادي الزمالك محتاج حاجات كتيره قوي عشان يبقى موفق تماما، وان هو يقدر يسجل هدف او هدفين في النادي الاهلي عشان يقرب من مباراه صالحه. دوت مش هيلغي فعاليه ان النادي الاهلي يقدر يسجل هدف واثنين وثلاثه واربعه، لانه عنده قدرات لاعبيه اكدت الكلام دوت فعليا على ارض الملعب على منافسين مختلفين في ظروف مختلفه. النادي الاهلي الثلاثيه عنده تمت على اكتر من ظرف خارج وداخل ملعبه، في البطوله الافريقيه والبطوله الدوري المصري المحليه، في بطولات مختلفه، حتى اما لعب جنب اوساكا في كاس العالم للانديه يقدر يسجل الكلام ده. كسب اتحاد جده بثلاثيه. النادي الاهلي ما بيفرقش معاه خالص اي حاجه، ولا المنافس مين بيفرق معاه، تطبيق ادائه ورؤيه مدير الفني في الملعب، فبالتالي بيبقى اقرب للفوز واقرب تسجيل. في نهايه الحلقه اتمنى يكون فيديو عجبكم ولخص لكم ايه اللي ممكن تشوفوه في مباراه النهارده ما بين النادي الاهلي والزمالك في السوبر. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتعمل شير، ولو انت مش مشترك في القناه تشترك عشان يوصلك كل جديد. كنتم مع استوديو الكوره. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.